تحدي اليوم حيكون من اقوى التحديات اللي انعملت في تاريخ اليوتيوب واعلاهم مشاهدات. انا شخصيا عملت هذا الفيديو مرتين قبل هيك. تحدي اليوم حتشوفوا منه شغلات ابدا ما بتبشر بالخير وشغلات رائعة جدا. قبل ما نفوت بالفيديو انزلوا تحت واشتركوا في القناة واضغطوا على زر ال like، ويلا خلينا نفوت بالفيديو. ولكن التحدي ما بيكمل الا يكون الشريك موجود معنا مشان التنافس يصير قوي. رحبوا معي بشريكي ايفان. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وبتحدي من اقوى التحديات اللي حيشوفوها او حتشوفوها بالقناة. تحدي اليوم حيكون تحدي لا تختار المشروب الخطأ. حيكون عندنا صندوقين، صندوق فيه مشروب جيد، صندوق فيه مشروب سيء، ونحن علينا ان نحن ندوقه ونخمن مكوناته مشان ناخذ ونربح 1000 جنيه. فتابعوا معنا الفيديو الاخير، ويا ريت الفيديو يعجبكم. ويلا بسرعة خلينا نفوت على التحدي. اهم شيء لا تنسوا ال like والاشتراك. يلا خلينا نفوت. مثل ما انتم شايفين هي حتكون مكوناتنا للجولة الأولى، نحن ما بنعرف عنها أي شيء، وكل شيء حيكون مكتوب عندكم بالفيديو. مثل ما انتم شايفين مو نحن اللي عملناها، ماما هي اللي عملتهم. يلا نختار، جاهز؟ شو لا؟ ايه مع حجر ومقص اللي حيختار. يلا جاهز؟ يلا. حجر ورقة مقص. Round one. Fight. يمين يسار يمين يسار يسار. ها يلا خلينا نروح يسار ونقول بسم الله وندوق. يلا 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 يا رب يا رب يكون شيء حلو. يا سلام. انا هلا يعني عرفتها، يعني حقولها يعني. وانا كمان حفوت. يعني عرفتها. يلا يلا. واحد اثنين. مين يقول الاول؟ انت قول يلا. يلا. مية اندومي مع سكر. يا لعيب يا لعيب. طيب انا طعمه مقرف شوي. واحد اثنين ثلاثة قول. Yes yes. انا بعرف، انا بعرف لاني دائما عم بشرب بيبسي، فقلت هي المرة حيجيبوا كوكا كولا. اي والله بيبسي. بيبسي حلوة مو؟ انتهت الجولة بنقطتين، نقطة لإلي ونقطة لإيفان. خلينا نفوت على الجولة الثانية ونشوف شو حيصير. الله يستر. يلا. Round two. Fight. هاي هي مكونات هذه الجولة. يلا بسرعة خلينا نفوت بالجولة لأني بدي أجمع نقاط وبدي أربح إيفان، لأني بدي آخذ ال 2000 جنيه. بس قبل ما نكمل اضغطوا على زر ال like وفعلوا زر الجرس. يلا خلينا نكمل. شو انت هاي المرة لازم تختار. استنى. حليب زبادي شال وحط كله على كتكوت روح السوق. ارحم امي العيانه. شوفوا يا جماعة، بما انه هاي الشرموطة تبع طويلة وهاي قصيرة، فبدي اخذ هاي بالبركة يعني. يروح يروح. Yeah boy. يا ريتها مع ثلج. يا زلمة. ما فيها شيء. انا حخمن ومثل ما تجي تجي. هي طعمتها انا بعرف، هي الطعم اللي بتعمل عارفها. هي فجل عليها مي لانه طعمة المي فيها واضحة. جوابك صحيح. وهي عصير خزنة القصيرة اللي كنت بشربها اكيد يعني. وما زلنا بنشربها هون بمصر، للي ما بيعرف نحن عايشين بمصر. ام الدنيا ام الدنيا ام الدنيا. شكرا لابو معاذ جاب المنتجات السورية. يلا خلينا نفوت على الجولة الثالثة والله يستر، بدي اياه يخسر. يلا يلا. مكونات الجولة الثالثة حتكون عبارة عن هاي وعن هاي. الله يستر. يلا خلينا ندوق. طبعا انا هذيك المرة اخترت هاي الجهة وطلعت لي شيء حلو، فانا كمان هاي المرة حختار هاي الجهة. يا ابن المحظوظة يا فوزي. ماشي. يلا الله ان شاء الله. بسم الله. 1 2 3. شم كده، شم كده، شم كده. الله يا سلام. عرفت شو هي؟ من اول شو؟ هاي خل مع فلفل اللي هو الصغير الاحمر. مو؟ يا معلم يا معلم، انت حاسس التذوق عنده، حاسس التذوق حاسس التذوق عنده حلوة. هي هتكون زبادي فراولة. مظبوط؟ شلون زبادي فراولة؟ انت مال امك، مال امك انت. زبادي فراولة. عصير فراولة. زبادي فراوله، اسمه زبادي، بيكون زبادي عليه فراوله بيتشرب، مزبوط؟ Let's go. يلا خلونا بسرعة نروح للجوله الرابعة اللي حتحكم ما بيننا نحن الاثنين، لانه نحن هلا تعادل 3-3. الله يستر، خلينا نشوف شو حيصير. تابعوا الفيديو واضغطوا على زر like، يلا بسرعة يلا. افتح الطريق يا ابني عشان ما بشوفش قدامي. ساعدي حلو مزبوط. مكونات الجولة الرابعة مثل ما انتم شايفين حتكون الأسوأ والأصعب في اختيار الشغلات اللي فيها، نحن مترجينها من السهل للصعب، فالله يستر. يلا يا اخوان، انت اللي حتختار هاي المرة. هاي. لا انت ما حتقول شيء، اختار على طول يلا. هاي الشلمونة طبعا مستقلة. يا الله على يعني هي بنت حلال. شوف شوف ما يلا روح. لا ثواني برضو. يعني هي منحرفة يعني؟ اللي قدامك دي يا حبيبي رقاصة. هاي يلا. جاهز؟ توكل الله. توكلنا على الله. 1 2. اي شو بقى عيني؟ يا عيني ذابت. لا عيني يا جماعة. يلا يلا بسم الله. الله يرحمك يا مغاوري. اختياري طلع حار. اختيار تبعي طلع صح. جي مي مي لا عذب براحتك. ده انت اوحش واحد شفته، انا طلع انت اوحش واحد شفته عينيا. شو تعال يا مو شو هاد؟ صلصة بيتزا، صلصة بيتزا احلى. نروح انت بالاول. كوكتيل بطيخ مع موز، بس يعني مو جيد صح؟ Yes. طعمه صعب صعب صعب. شوفي وفي بصل، تمام، في بصل، بصل وفي بهارات حارة، بهارات بصل وبهارات حارة. لا هو التخمين بيكون مرة واحدة على فكرة. ما تخسرت. أنا ربحت، أنا ربحت، أنا ربحت. مو هلا جاي. Yes. راحوا المصاري، ال AirPods راحوا. والآن حان وقت الجائزة. ثواني للتأكد، يعني إذا ما في شغلة هيك ولا هيك. لا حبيبي، نحن ما عندنا ظلم تحكيمي. إذا ما بتعرف تعجل يعني. 8 9 okay. والله قال لك مني اليوم أكلت بروستد مو هيك. حبيبي هاد اخوي، هاد هاد اخي، هذا من صلبي، هذا من دمي. He is my brother, man. Hey. لا لا ثواني، انت فهمت غلط، لإلي مو لإلك. في حالك. هاد مو اخي ولا بعرفه اصلا، نحن لقينا على باب جامع. روح احد يلا. هيك وصلت الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبكم. اذا عجبكم انزلوا تحت واشتركوا في القناة واضغطوا على زر ال like وانشروا الفيديو لكل اصحابكم واحبابكم، وخلونا هيك ننتشر في جميع انحاء العالم. وهلا صار فينا نقول سلام. سلام.